السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل وصفة جميلة جميلة للشاورما، لطريقة عمل الشاورما والعيش كمان هنعمله في نفس الفيديو. يعني يعني التتبيلة بتاع الشاورما والعيش في نفس الفيديو. الاول محتاجين عشان نعمل الشاورما، محتاجين معلقة كبيرة بابريكا، ومعلقة صغيرة من الكمون، ومعلقة كبيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من الشطة، ومعلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة من البصل، ومعانا علبة زبادي، ومعانا الفراخ متقطعة شرايح. شرايح مش مكعبات، للشاورما ما ينفعش تقطع مكعبات، شرايح. وبعد كده ننزل بالتوابل كلها. بنحط الاول اللي هو معلقتين، علبة الزبادي يعني اللي هما معلقتين اصلا كبار من الزبادي، ونحط عليهم التوابل ونقلبهم كده مع بعضيهم كله، لان نقلبهم كلهم كده حلو. بعد كده ننزل بالفراخ، هننزل كده بالفراخ كلها ونديها برضو تقليبة، بس تقليبة حلوة عشان كله يخش في قلب بعض، يعني التوابل مع الزبادي كله يدخل في قلب الفراخ. وبعد كده بقى فينا يعني نتبلها قبلها بيوم كامل، فينا نتبلها قبلها بساعتين، بساعة، بثلاث ساعات، زي ما انتوا حابين. بس انا هنا تبلتها وسبتها قبل ما اشتغل، قبل ما ابدأ في اي حاجة، قبل ما ابدأ حتى في العيش. وهنغطيها كده ونسيبها في التلاجة بقى تستريح عقبال ما نعمل العيش، ونسيبه برضو يستريح. عشان نعمل العيش بتاع الشاورما محتاجين معلقة كبيرة، معلقة صغيرة من السكر، ومعلقة صغيرة تاني من السكر، من الملح. معلش، هي معلقة صغيرة بس من السكر ومعلقة صغيرة من الملح. معانا كوبايتين دقيق وكوباية مية وربع كوباية من الزيت. لو انتي حابة تضاعفي المقادير، يعني انا الكمية دي هتطلع لي 6 رغيفة من عيش الشاورما. انتي عايزة تعملي كمية اكبر من كده، يعني فيكي تحطي بدل كوبايتين الدقيق 4 كوبايات دقيق. معلقة صغيرة ملح، نحط معلقة كبيرة ملح، نص كوباية زيت يعني ربع كوباية زيت في الفيديو ده، نحط كوبايتين احنا ايه، لو عايزين نزود نحط نص كوباية زيت. هنا حطينا الدقيق وعليهم الملح والسكر، وهنحط اهو الزيت وبنقلبه. لازم نبس يعني على قد ما نقدر، نبس يعني الدقيق بالزيت بالربع كوباية. هنقلبهم حلو كده وندخل الزيت في كل حباية من الدقيق. هنقلب كده، ايوه. لازم يعني لازم الزيت يعني يجي على كل الدقيق، ما تبقاش حته بس مثلا واخده زيت كتير والتانية دقيق بس، لا، لازم نبسهم كده حلو بالزيت. بعد كده هننزل بالميه تدريجيا، يعني انا حطيت هنا شويه وهنقلب. انا عامه يعني مش هستخدم كوبايه الميه كلها، يعني في الفيديو ده انا استخدمت مثلا نص الكوبايه او كوبايه الا ربع، يعني حسب. وفي دقيق ممكن ياخد كوبايه، في دقيق ممكن ياخد كوبايه وازيد، يعني كده حسب نوع الدقيق. هنا بنحط حب يعني شويه شويه ونروح مقلبين. وبعد كده خلاص يعني هنلاقيها كده لمت، بنحش المعلقه بقى وهنعجن بايدينا. ولازم العجينه تكون طريه ما تكونش ناشفه، يعني حبه حبه. ونحط دقيق ونحط ميه، ما نحطش يعني ايه الميه مره واحده، لان احنا مش هنحتاج كوبايه الميه كلها. اهي شوفوا هي طريه ازاي، يعني ما فيهاش مشكله لو هي لزقت بس شويه، هي بس لما هتستريح مش هتلزق معاكم خالص. اهي طريه وناعمه وجميله. انا زي ما قلت لكم الكميه دي هتطلع لي 6 رغيفه من العيش الشاورما. لو انتوا حابين تكتروا عيش، يعني عايزين اكتر من الكميه دي، فيكم تزودوا المقادير، يعني بدل كوبايتين خلوها 4 كده زي ما انا قلت لكم في الاول. هو هنسيبها بقى تستريح. احنا في عيش الشاورما ما بنحطش خميره، انتوا لاحظتوا ان انا ما حطيتش خميره، وعيش الشاورما ما بيتحطلوش خميره، هو ملح وميه ودقيق وزيت بس. دي التتبيله بقى ايه، يعني دي نكمل يعني الشاورما. هنحتاج ايه بقى، بصلتين كبار كده منقطعين جوليان، يعني اللي هو شرايح. ومعانا فلفل الوان احمر واصفر واخضر، ومعانا طماطمايه واحده بس من الطماطم. ومعانا اهي التتبيله بتاع الفراخ اللي تبلناها اهي. هنكون يعني حاطين طاسه على النار الاول تسخن. بعد ما بنجهز دول هنكون حاطين طاسه على النار بتسخن قوي. طاسة على النار بتسخن فيها معلقة واحدة بس من الزيت، ونروح نازلين. اهم حاجة تكون سخنة جدا،
يعني بصي ما تخافيش، سيبيها تسخن براحتها، عايزينها سخنة قوي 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 يعني. ونحط فيها معلقة زيت، وننزل عليهم بالفراخ. مش هنقلب فيها لحد ما نهز الطاسة كده نلاقي الفراخ يعني بتتحرك معانا، مش لسه لازقة. لو لسه لازقة مش هنحركها بالمعلقة، يعني ايه، لحد ما نلاقيها خدت لون كده بنقلبها عشان اللي فوق يرجع تاني للطاسة وياخد لون برضو زي اللي تحت. والنار تكون عالية، ما تكونش بطيئة عشان الفراخ ما تعملش معاكي مية. ونسيبها بقى اللي هي ايه يعني تتشوح كده. مش هننزل البصل والفلفل والحاجات دي غير لما تكون اخدت نص سوا، عشان الحاجة يعني ما تتبلش خالص. احنا عايزينها يعني ايه برضو نحس بطعم البصل والفلفل والحاجات دي. هنا هي ما نزلتش هنا ميه، هو الصوص بتاع الزبادي والتوابل يعني هو اللي عمل كده. بس اول ما هنحط البصل والفلفل كل ده هيختفي، ما هيكونش فيه حتى ميه. اهو كده هننزل بالبصل يعني كده استوت يعني نص السوا مش السوا الكامل. هننزل بالبصل ونقلبهم بقى مع بعضيهم. هنا بصلتين كبار مقطعهم جوليان، اللي هو الشرايح الرفيعه دي، كده اسمه بصل جوليان. معانا بصلتين كبار. لو ما عندكش بصل كبير عادي فيكي يعني تجيبي 4 بصلات او بصلتين اللي هما متوسطين وتقطعيهم عادي، ما تقفيش على حاجه. لازم النار تكون عاليه تحتيها. شوف وانا بقلب يعني هي الميه اختفت، يعني ما فيش ميه، يعني الميه اللي احنا كنا شايفينها في الاول دي خلاص اختفت. مجرد ان احنا نزلنا بالبصل خلاص ما بقاش فيه ميه. هنقلبهم بقى كده كويس مع البصل عشان كله يتشوح مع بعضيه. هنا يعني خلاص كده هنسيبهم بقى يعني يعملوا مع بعضيهم، مش كل شوية نفضل نقلب فيهم عشان ايه بقى يعرفوا يتشوحوا حلو. وكل يعني ما بين مسافة من مسافة يعني نقلب برضو تقليبة كده بالمعلقة. كده هننزل بالفلفل الأحمر، هننزل بيه كله. وبعد كده الفلفل الأصفر، وهننزل بالفلفل الأخضر ونديهم برضو تقليبة. انا هنا انا هنا بقى كده كنت بشاور لكم يعني الطماطم مش هنحطها دلوقتي، الطماطم في اخر حاجه قبل ما بنقفل عليها ب5 دقايق. يعني احنا مش عايزين الطماطم مستويه او فيها، لا احنا عايزينها ايه تكون بس دايبه كده واخده طعم جميل من الفراخ والحاجات دي تديها طعم. كده هنقلب الفلفل مع البصل مع الفراخ، هنقلبهم كده كلهم مع بعضيهم ونسيبهم يتشوحوا. لو تلاحظوا احنا هنا محطناش ملح، محطناش اي توابل تاني، لان احنا كنا اصلا حاطين توابل بتاعتنا كاملة مع تتبيلة الفراخ. يعني احنا كده مش محتاجين ولا ملح ولا كمون ولا فلفل اسمر ولا اي حاجة تاني. هي متبلة وجميلة طعمها منها فيها بقى. هي كده احنا مش هنحط ملح تاني. بس انتي بقى لو دقتيها ولقيتك ان انتي حطيتي ملح قليل، لا فيك تزودي لو انتي حابه الملح اكتر يعني، بس هي كده كانت مظبوطه. هنا قبل ما بقفل عليها ب5 دقايق حطيت الطماطم وهديها تقليبه اهو. هديها كده تقليبه بالمعلقه واسيبها بس 5 دقايق واروح قافله بقى النار. كده خلاص هي الفراخ اصلا استوت، والفلفل والبصل وكله كده بقى جاهز. كده هنقلبهم هم تقليبه اهو كده اهو. بس كده انا قفلت خلاص بقى عليها النار. كده بقى هنقفل الحتة دي بقى كده هنقفل النار ونسيبهم بقى مع بعضيهم. بجد الريحة كانت تحفة يعني، ان شاء الله هتعجبكم. وعايزاكم تكتبوا لي في الكومنتات اي اكلة تانية يعني انتوا حابين اعملها لكم. بس احنا كده قفلنا بقى النار وهنسيبها بقى تهدى عقبال ما نفرد ايه العيش بتاعنا ونطيبه. هنا هو معانا العيش، ما بنسيبوهوش ان هو يختمر، ده ما فيهوش خميره عشان يختمر، احنا بنسيبه يستريح يهدى بس. كده هنقطع العيش كور كده يعني على قد ما نقدر متساوية، على قد ما نقدر. الكمية دي طلعت لي 6 وحدات، يعني انتوا لو عايزين تزودوا الكمية زي ما انا قلت تزودوا بقى في المقادير اللي هو بتاع عيش الشاورما.
ما تخافوش، يعني هي الكرة تبان ان هي صغيرة، بس لا، هو هيطلع رغيف يعني حلو، عشان ما يبقاش في طبقة اللفات بتاع العيش كتير. لا يعني هو هيطلع بالظبط، يعني هو الرغيف هيطلع جميل. هنا بنقطعهم اهو، وبعد ما هنقطعهم هنغطيهم عشان وشهم ما ينشفش، ونسيبهم 5 دقايق برضو يستريحوا تاني. يعني اهو مطلعوا معايا 6، 3 من هنا و3 من هناك. هنغطيهم بقى كده اهو، هنغطيهم. نعدل بقى اللي هي عملت دي، هنعدلها كده اهو، ونسيبهم بقى يستريحوا. وبعد 5 دقايق ما نسيبهم بقى بيستريحوا، هناخد بقى واحدة كده ونحط دقيق، نفرد دقيق على الحاجة اللي احنا، على الرخامة اللي بنفرد عليها، نحط تحتها دقيق وعلى وشها دقيق عشان ما تلزقش في النشابة. ونفرد بقى كده اهو. على قد ما تقدري يعني خليها مدورة، بس انا عارفة ان هو مستحيل يعني انت يعني حد هيعرف يطلعها مدورة، بس يعني مفيش مشكلة. طلعت بقى معاكي مدورة ومستطيل، احنا هنعالج الموضوع. بس هي اهم حاجة تكون رقيقة، ما تكونش سميكة. عيش الشاورما بيكون رقيق، ما بيكونش سميك. يعني على قد ما بنقدر بنخليه رفيع خالص. نفرد كمان، يعني هو كده لسه عايزينه اكبر، نفرد اكتر. عادي لو كده يعني فيكو وهي شايفينها بتلزق كده، يعني فيكو تديها رشة دقيق من على الوش. ولو لقيتوها معصلجة معاكم مش عايزة تتفرد، يعني فيكو تسيبوها كمان 5 دقايق، بس ان هي مجرد بس ان هي تستريح هتلاقيها اتفردت معاك. لا بس هي يعني هنا اتفردت معايا وما كانتش يعني محتاجة وقت. هحط برضو تاني وهكبر على قد ما اقدر، هخلي الرغيف كبير على قد ما تقدري. كبري الرغيف اهو. وكل ما بتلاقي الدقيق خلص من تحت العجينة اللي بتفرديها، حطي تاني عشان ما تلزقش معاك وتغلبك. هنا طاسة، يعني طاسة او صينية، بس انا كانت يعني دي اكبر حاجة كانت موجودة عندي، يعني اكبر من العيش ذات نفسه. احنا لازم نجيب حاجة اكبر من العيش، يعني ما ينفعش تكون صينية بس صغيرة والعيش كبير، لا ما ينفعش. احنا عايزين حاجة واسعة بزيادة عشان العيش تعرفي تقلبيه وياخد لون براحته، ما يتنيش منك وكده. يعني بنفرده. هنا اللون بتاعه بيتغير، يعني اول ما تحسي كده ان اللون بيتغير يبقى قلبي العيش. ايوه كده. وتسيبيه بقى يتحمر، يعني ياخد لون شويه، بس ايدك فيه، يعني ما تسيبوش وتروحي تعملي حاجه تاني، لا، لان هو مش هياخد دقيقتين اصلا على بعضهم. وبتقلبيه من الناحيه دي ومن الناحيه دي وتروحي مطلعه. هنا اهو. صح، لازم النار يعني تكون ايه، ولا هي عالية قوي ولا هي واطية قوي، يعني تكون ايه، متوسطة، نار متوسطة كده. هنطيبه من على الناحيتين اهو، وهنروح بقى مطلعينه في حاجة ومغطيينه عشان ما ينشفش، يطلع في حاجة ويتغطى عشان يفضل طري. هنا معانا عيش الشاورما اهو، معانا طحينة، ومعانا الشاورما. انا هلفلكوا 2 كده او 3 قدامكوا عشان تعرفوا ازاي هي يعني تتلف. عايزة بقى تحطي كاتشب، مش بتحبي الكاتشب خلاص، يعني تحطي مايونيز، تحطي طحينة، اللي انتي حابة حطيه. احنا كده يعني هنحط شوية بس صغننين عشان احنا مش بنحبه قوي يعني. وهنحط الشاورما وفردي كده، يعني اما ما تحطيش على الحرف، لا في نص الرغيف كده عشان لما نيجي نتني الطبقة يعني يكون في مسافة. ايوه كده. هنتني بقى، نتني وندوس عليه كده شوية عشان العيش يمسك، ونروح تانيين تاني ونركنه ونعمل غيره ونعمل غيره. انا بقول لكم يعني لو في حاجه، يعني لو في حته كده مقطوعه من البتاع، عادي ما تشغليش بالك، هي مع اللف الرول مش هتبان القطعه اصلا. ولسه كمان هنحطها على طاسه على النار تتشوح العيش، يعني
يتحمص كده ويبقى مقرمش زي اللي بنجيبه بره بالظبط. يعني انا قدرت البتاعه اللي هي كانت قطعه هلف من عند الحته دي عشان يعني ما تبانش. نحط كده الشاورما ونفردها. عايزين بقى تحطوا مع الشاورما دي كابوتشا، اي حاجه انتوا بتحبوها حطوا عادي، مش هيقولكوا لا. كده هنتنيه رول، هنلفه بقى كده رول بس ونركنه. كده خلصنا الكميه كلها، كده خلصنا الكميه كلها. هنروح بقى نكون مسخنين طاسه على النار او صينيه حسب ما اللي انتوا عايزينه واللي متوفر عندكم، بس يكون اكبر برضو من عيش الشاورما، لازم تكون اكبر من عيش الشاورما.